الفنانة والممثلة السورية فرح بسيسو. ولدت في نابلس وعاشت في الكويت لأب فلسطيني من غزة وأم فلسطينية من نابلس. درست عامين في المعهد العالي للفنون المسرحية، بالذات في الفترة التي سبقت الغزو العراقي للكويت. بعدها غادرت مع أسرتها إلى دمشق وعاشت فيها 13 سنة. بدأت مشوارها في سهرة تلفزيونية مع المخرج هيثم حقي، وذلك خلال فترة دراستها في المعهد العالي للفنون المسرحية في دمشق عام 1993. قدمت بعد ذلك العديد من الأدوار في السينما والتلفزيون. تزوجت من رجل الأعمال المصري ولها ابنتان. لا تنسى الاشتراك بقناة عالم الفن.